السلام الله عليكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. بنتكلم اليوم في مشروع في غاية اللطافة وفي نفس اللحظة في غاية الأهمية، بنحتاجه دائما في ظل الظروف الحالية. مثلا عندنا في اليمن النت دائم بيتفصل ويتقطع ويتعب الجميع، وبالأخص طلاب العلم، من يحب أنه يبحث في أي موضوع معين أو يحب يتعلم أشياء جديدة أو يحب يكمل بحث معين، قد يعاني معاناة شديدة وعانيت أنا شخصيا عند انقطاع النت التام. يعني كنت أحتاج موقع بسيط، يعني إني أدخل في موقع بحث لأجل أكمل بحث معين يعني. فما مسرت أدخل نهائيا، كان النت مفصول نهائيا، فحبيت إنه نتشارك جميع حل يفيدنا جميعا إن شاء الله، وتعم الفائدة الجميع ونستفيد من هذه الخدمة الكل. طبعا الإعلانات في الموقع لأجل نغطي تكاليف السيرفرات والبروكسي، فسامحونا عليها لأنها بتكون ضرورية أحيانا. إن في خدمة بروكسي عملناها خدمة ضخمة، بتحتاج إن هي بعض التكاليف الخاصة فيها. طيب نتكلم الآن عن الخدمة الأساس كيف بتكون معنا. طبعا الموقع هو urlbank.ebi30.com. ندخل فيه يعني حتى لو انقطع النت، يعني تخيل من دون أي شيء ثاني، يعني مجرد إنك تدخل الموقع. إذا انقطع النت بتحدد أول ما تفتح الموقع، بتحدد نوعية الكاش، معك الكاش تايب تحدد فيها. إذا أنت حاب تكيش كل شيء تدخله، يعني أي شيء تدخله عن طريق الموقع يتكيش معك، تعمل كاش اول ريكوست ريفريش مانوال، يعني كيش لي كل حاجه قدامك. يعني النت ما فيش مطمن نهائيا، يعني تكيش لي كل حاجه بدخلها من عندك. كلام جميل. بندخل بالفري بروكسي الذي وفرنا سيرفر بروكسي مثل ما ذكرنا وله تكاليف، بس خلينا الان نتكلم. بندخل عليه فري بروكسي، دخلنا مباشره، تمام، حلو جميل. طبعا بندي لكم المواقع هذه مباشره، مواقع ضخمه جدا وفوائدها عظيمه. بندخل فيها، بتعملوا فيها بس عمليه امبورت، هذه الزر لا منزل. ندي لكم النص تنسخون مباشرة، عملية لصق وتلاقيها عندك تشتغل زي ما بنشتغل الآن. يعني الموضوع بندي لكم النص، تعمل عملية امبورت، تنقر فيها، تعمل اوكي، تجي البيانات هذه بتشوفها عندي كامل. انت اتفقنا؟ يعني المواضيع هذه خلاص، المواقع هذه بتلاقيها عندك. طبعا نقدر نبني في الأيام القادمة شجرة من البيانات عبر حاجة اسمها شجرة المواقع. تبني شجرة مثلا التعلم، بعدين تعلم اللغة الإنجليزية، بعدين المواقع دي تتعلم فيها مثلا لغة إنجليزية، بعدين التعلم، بعدين التعلم مثلا. تبني شجرة. الشجرة امتى تظهر؟ هذه بتظهر معك بالجانب بالقائمة هذه، تلاقيها بالتسلسل، يعني حسب عن جوجل بس ما فيها حاجة، هذه الشجرة تبع جوجل. بعدين تبني فيها شجرة جوجل فاير بيز مثلا، تبني شجرة بالذي تعجبك وتبنيها وتسند الشجرة هذه، تسند لها المواقع من هنا. تنقر على هذا وتنقر على هذا، تسند للشجرة هذه مواقع معينة عشان تظهر في الشجرة. طبعا من باب يعني خلينا الآن نتكلم بأبسط طريقة ممكن حد يتعلم ايش يعمل. يعمل عملية امبورت، يضيفها، يعمل عملية لصق، يعملها موافق، بتظهر عنده. حلو، بتظهر معنا المواقع هذه. الذي بنشوفها بتظهر من أفضل وأعظم المواقع اللي نشوفها الآن. W3 سكول بيتحول كله إلى موقع. أي شيء تتصفح في W3 سكول من هذا من التصفح الحالي بيتحول الى تكيش كامل. يعني بنشوف احنا الان طبعا اي موقع تتعلم لين سي اس اس مثلا، بتتعلم مثلا سي اس اس، بتدخل فيها، بتتصفح فيها، بتنزل كامل وكانك داخل في تطبيق كله مكيش. يدخل كانك تتصفح كل شيء، كل شيء بينزل لعندك الان، يعني كانك فتحت اول مره، كانه يعتبر تبعك تبع التطبيق، بتفتحه في اي وقت. طبعا كيف نتأكد في الموضوع هذا؟ نجي نغلق. طبعا الآن ممكن نضيف، لو لاحظنا نازل إضافة، إذا لو نجي نشوف بس نازل لما نحرك من إضافة تطبيق بنك المواقع إلى الشاشة الرئيسية، بتضيفه بيتحول إلى تطبيق. هذا يحبذنك علشان تبقى معك دائم للأبد، يعني بحيث إنه يكون معك تطبيق تدخله في أي وقت، يكون كل شيء معك سهل وكل شيء معك خرافي وسهل وبسيط. طبعا مثل ما ذكرنا بيكون المواضيع كلها بسيطة بسيطة جدا يعني. بنجي ننتظر بس ينزل لنا السيد تطبيق. بينزل معانا، طبعا نتأكد انه بينزل عن طريق هذا، بينزل بنك المواقع، جاري تثبيت بنك المواقع. بيثبت معانا كتطبيق، تمت الإضافة إلى الشاشة الرئيسية، بيضيف لنا كتطبيق. بنشوف إنشاء التطبيق. ضاف لنا التطبيق، بندخل فيه. بندخل في التطبيق الآن ونجرب. مثل ما ذكرنا دخلنا W3 سكول وكيش معانا كل شيء، يعني شيء جميل جدا.
طيب وتعلم اللغة الإنجليزية، خلونا ندخل بس عدة مواقع علشان بعدين نغلق النت ونشيكها كلها. نتعلم لغة إنجليزية، طبعا هذا من أفضل المواقع في تعلم اللغة الإنجليزية، والجرامر شيء خرافي جدا يعني. تعلمت يعني تعرفت عليه من الصور الخلاصة حقه، كانت من أفضل الخلاصات في تعلم اللغة الإنجليزية، ولاحظتها كلها كانت من هذا الموقع. حبيت إني تكون موجودة والكل يستفيد من الصور الخاصة فيها في الخلاصات، وايضا يتكيش بشكل اوفلاين، يعني انك اول كل مره تدخل فيه بيدخل معاك بدون نت، يعني كانك تتصفح بعدين ترجع في اي وقت. وبنلاحظ بنغلق النت مع بعض وندخل نتعلم انجليزي ونتعلم دبليو 3 سكول. كل المواقع دي تصفحناها بالسابق بنلاقيها موجوده الان معنا بعد انقطاع النت. وايضا مثلا في ان داخلين على رمضان مثلا، فنحتاج احيانا بشكل كبير قرآن كريم. يعني في معانا قرآن كريم ماذا خيف ولطيف، الذي هو يعني عبارة عن نصوص ممكن تقرأه ويتنزل معانا بدون نت كامل، أو معانا القرآن كامل. معانا موقع القرآن الكريم، موقع جدا قوي قوي بشكل خيالي، وأيضا بيتكيش معك كل شيء حتى الصوت والصور وكل حاجة بتدخلها وتشتغل معك. بسم يشتغل الله معك الرحمن وقت النت بنت طبعا. وتقدر الرحيم. انك الشيء الجميل في الموضوع الحمد انك ممكن تخرج لله رب تصفح المواقع الثانية من العالمين عندنا. ممكن الرحمن تخرج يعني تضغط عملية بس مرتين ثلاث، بحيث انك مالك ممكن حتى يوم تصفح المواقع الثانية. الدين. من اجل الوقت بس ما يخونناش، عشان نلاحظ ان احنا قد نطول. لو جينا بس الان نفتح طفينا النت، ما فيش اي نت موجود معانا الان. بنجي ندخل مباشرة في التطبيق. بنحدد نوعية التكيش بنحدد كاش اور ريكوست ريفرش مانوالي. هذا اذا النت عندك بيفتصل تماما وانت تحتاج المواقع هذه وما يهمكش ويهمك حين استهلاك النت وما نت، بيكون هذا الموضوع هذا الخيار. تختار الخيار الاخير كاش اور ريكوست ريفرش مانوالي. يعني منين بتكون الريفرش مانوالي؟ عملية الفيرجن هذا بتكون الاصدار 1 2 3 بتحدد انت عشان يكون هو التعامل في الاصدار. طبعا الان ما فيش نت معانا، نشي نتصفح مواقع تصفحناها بالسابق. نشي نتعلم شوية برمجة، على شوية انجليزي، على شوية نتعلم مثلا دبليو 3 سكول الموقع الاستراتيجي والضخم، او نفتح لنا شوية قرآن من الذي فتحناه بالسابق، بيدخل معك ويشتغل معك بشكل طبيعي. طبعا بنجي للجرامر، تفتح الجرامر اي موقع سابق كان جرامر فتحناه بالسابق بيدخل. طبعا مواقع الصور الخاصة بالموقع تعلم الانجليزي جدا قوية. طبعا هذا الموقع عرفت انا من خلاصات الصور الخاصة فيه، كانت افضل خلاصات صور تعرفت عليها في شروحات في خلاصات القواعد اللغة الإنجليزية، وحبيت أشاركها معاكم لأنها فعلا. طبعا أي موقع ما تصفحنا بالسابق أكيد بيكون مش موجود. أي موقع دخلنا بالسابق بتلاقيه إنه هو موجود ومكيش حسب ما كان موجود. طبعا خلاصة مثل ما ذكرنا حق قواعد الموقع التست انجليش من أفضل الخلاصات، تستفيدوا منها جدا، تتعلموا فيها وأنتم بدون نت. يعني مجرد أنك فتحتها أول مرة بنت، ثاني مرة بتشتغل معك، بيشتغل معك على طول من دون نت. دبليو 3 سكول طبعا الموقع الاستراتيجي الضخم في تعلم اللغة، تعلم لغة البرمجة. طبعا الخدمة لو وظف لو تم توظيفها فقط في تعلم الدبليو 3 سكول، التعلم في كل لغات البرمجة بيكون هو نقلة نوعية لأي حد إنك تديله هدية. بس هذا الخدمة وهذا الميزة. طبعا كلام جدا قوي إنك أي موقع دخلته وتصفحته بالسابق لأول مرة بيشتغل معك بدون نت. يعني أي موقع تصفحته وتعلمت منها أي دروس في أي لغة معينة، بتلاقيه موجود معك حسب ما أنت كيشت أول مرة، ويشتغل معك مباشرة بعدها كأنه تطبيق. كلام جميل. موقع القرآن الكريم نفس الفكرة. أي موقع حتى أي صوت حتى تسجل بالقبل بيكون موجود معك كأنك خزنت منه. طبعا لو فتحت صوت بأي صوت بالسابق بتلاقي حتى الصوت شغال معك موجود يعني. فكلام جميل. يعني مثلا أي سورة الفاتحة، لو فتحت سورة البقرة مثلا بتلاقيها موجودة سورة البقرة. الآن فتحنا لها سورة الفاتحة واشتغلت معانا. مثلا هذا الراديو أكيد بيكون فيها دوري أونلاين. فالفكرة إنه أي حاجة بتدخل فيها بتصفح فيها عن طريق المواقع اللي مقدمها احنا. طبعا ليش مش كل المواقع، احنا الآن مجرد للمقدمة من أجل ما حد يرتبش في المواضيع هذه. طبعا في معك محرر الأصور، ما هو يعني بيشتغل نفس الفوتوشوب طبعا ما بدون نت. مجرد إنه جيت اختار المشروع انا واشتغل من دون نت كامل. يعني ممكن تضيف، ممكن تفتح، ممكن تعمل كل الاشياء التي بتعملها كأنك شغال وموجود في النت يعني. فتشتغل فيها بشكل طبيعي جدا يعني.
فالفكرة إنه يعني الموضوع جدا قوي وبسيط في نفس الوقت. طبعا بيصلح طبقات للناس اللي يحبوا قد يكون في حد بيعرف أساسا هذا المشروع. الآن الموضوع هذا كله بيعتبر إنه لازم نحترف فيه إذا حابين نتعلمه بشكل كامل، ونتعلم فيه طبعا الشخرق، مجرد إنك تنقر نقرتين، أو مثلا إذا حال إنك شفت الدنيا معلق تدخل وترجع لها من جديد. طبعا الموضوع جدا بسيط مثل ما شفنا، إنك تتعلم أي حاجة دخلتها بالسابق بيدخل معك وينقر معك وتتعلمه من دون نت في أي وقت أنت تحتاج. طبعا وأكثر من أفضل المواقع مثل ما ذكرنا W3 School، وهذا الكلام كله إن شاء الله يكون كله مفهوم، والسلام عليكم.